السلام عليكم. لا ديرنيير فيديو درنا لي رياكسيون دابوي. اليوم غنكملوا الكور كما اتفقنا وغنديروا لي مومون فليشيسون لي فور ترونشون ولي دياغرام ديالهم. كما كنعرفوا بزاف ديال الناس كيلقاو فيهم مشاكل. غندوزو دابا لهاد ليكزارسيس اللي غنشوفوا فيه الطريقه باش غنخرجوا لي مومون فليشيسون لي فور ترونشون. وبالنسبه لي رياكسيون انا باش نختصر لا فيديو خرجت ديجا لي رياكسيون، وبالنسبه للناس اللي بغاو يشوفوا الطريقه باش كنخرجوا لي رياكسيون ارجعوا لا فيديو اللي من قبل. بزاف الناس كيكون عندهم مشكل فين غادي يقسموا هاد لابوتر، يعني فين غيحطوا المجالات ديالهم. المهم هذه واحد الطريقه انني ديما كنقسم وسط هاد لي كوتاسيون. هاد لي كوتاسيون اللي عندي هنا غنقسم وسط منهم ديما، يعني كاع لي زيكزارسيس نقسم وسط لي كوتاسيون. غنبداو بالمجال الاول باش نعرفوا المجالات. كنجيو لهنا كنحطوا 0 0 زائد 1 1 1 زائد 2 3 3 زائد 3 6. المجالات اللي غنخدموهم هو 0 1 المجال 1 و3 والمجال 3 و6. غنبداو بالمجال الاول اللي هو 0 و1. كنحسبوا لي مومون فليشيسون وكنحسبوا لي زيفور ترونشون. بالنسبه لهاد لو مومون فليشيسون هما لي فورس فوا لا ديستانس، وبالنسبه لهاد لي فور ترونشون هما لي فورس، يعني جوست لي فورس. غنبداو بالمجال الاول، يعني حنايا هنا المنحى الموجب هو هذا. غنشوفوا هاد المجال اليسار شنو عندنا في هاد المجال. نسيت هنايا لي زابوي، دونك كتكون هنا ار ا وهنا ار بي. من هاد المجال اليسار عندنا ار ا وغادا في لو سونس بوزيتيف، يعني غتكون ار ا فوا هاد لا ديستونس هادي من هاد المجال حتى لو بوين ا. كنضربوا في هاد لا ديستونس هادي من هاد المجال حتى لو بوين ا اللي هو اكس. كنضربوا فوا اكس. من بعد شنو عندنا كوم شارج اوسي؟ عندنا هاد لا شارج هادي ريبارتي، يعني كنديروا هاد لا شارج ريبارتي بحال قلتي جات هنا، يعني حنا كندورو في هاد المنحى هذا جات في لو سونس اوبوزي، يعني غنديروا موان كيو. حنا الا كنا المجال قاطع لينا هاد لا شارج ريبارتي يعني ما كاملاش كنخدموا بكيو صغيره. الا جاب الله كنا خدامين مثلا في شي مجال وحنا سالينا لا شارج ريبارتي كنرجعوا نخدموا بكيو الكبيره. دونك كنديروا كيو فوا هاد ال باش يلاه تعطينا اون فورس. قاعده عاديه بحال خدينا هاد المستطيل هو لا شارج ريبارتي كنديروا كيو فوا ال. غنديروا كيو فوا هاد ال اللي هي اكس. دابا هادي يلاه فورس مازال ما درناها مومون، يعني غنضربوا في لا ديستونس. لا ديستونس فين محطوطه كيو لو بوين ديال كيو حتى هاد المجال باش نعرفوا يعني ال على جوج. حنا عندنا هنا اكس، يعني اكس سور دو، يعني فوا اكس سور دو. غنكونوا سالينا المومون فليشيسون. غندوزو لي فور ترونشون. لي فور ترونشون ساهلين. بزاف الناس كيشوفوا الاشتقاق كيجي صعيب، ثاني كاينين دي فوا اللي كنصدقوا كنغلطوا. يعني من الاحسن نمشيو لي فور ترونشون هما لي فورس. غنشوفوا لي فورس اللي كاينين من هذا المجال اليسار. كاينه ار ا هذا في لو سونس بوزيتيف، يعني ار ا. عندنا كي هابطه لتحت دونك موان كي. دابا هادي ماشي فورس، خاصنا نوضوها اون فورس، يعني غنضربو فوا اكس. دابا غنعوضو حيت سالينا لي مومون فليشيسون لي فور ترونشون. غنعوضو في المجالين 0 و 1.
الى عوضنا هنايا بصفر عطينا صفر، عوضنا هنا بصفر غيعطينا 62.5. الى عوضنا لو مومون فليشيسون بواحد غيعطينا 55.5. الى عوضنا لي فور ترونشون بواحد غيعطينا 48.5. وبهكا غنكونوا سالينا المجال الاول وغننتقلوا للمجال الثاني. وبالنسبه للمجال الثاني اللي هو 1.3، لي مومون فليشيسون ايغال. دابا حنا في هذا المجال الثاني ولو سونس بوزيتيف هو هذا، غنشوفوا لي فورس ولي شارج اللي عندنا من هذا المجال اليسار. هذا واخا ديجا حنا مدخلينه في هذا المجال راه غيدخل ثاني في هذا المجال، يعني هاد القطعه الثانيه ولا هذا المجال الثاني راه كنساو باللي كاين المجال الاول، كنخدموا من هاد القطعه حتى لو بوين ا. اذا عندنا هاد لا فورس هادي ولا هاد لا شارج هادي عندنا ار ا فوا من هاد القطعه حتى لو بوين ا. هاد المسافه هادي هي اكس، دابا هي اللي ولات اكس فوا اكس عندنا كي. ولكن دابا حنا في هاد القطعه هادي سالينا هاد لا شارج ريبارتي، يعني غنخدموا بكي الكبيره، يعني عادي كي الكبيره هي لا فورس عادي، يعني ما غاديش نرجعوها فورس عاد نضربوا في لا ديستانس باش يعطينا مومون، يعني غنديروا ناقص كي كبيره فوا هاد لا ديستانس هادي، هاد لا شارج كي كبيره جايه في لو سونتر، يعني عندها 0.5 هنا و 0.5 هنا، يعني L sur 2. الا بغينا هاد المسافه هادي ما بين هاد القطعه حتى الكي شحال غتعطينا؟ غتعطينا x ناقص 0.5 من هنا لهنا، من القطعه حتى لو بوين ا x ناقص هاد 0.5 باش تعطينا من القطعه حتى لهاد لو بوين فين كاينه q، يعني غتعطينا فوا x ناقص 0.5. في هاد القطعه هادي دخلنا تاني واحد شويه في هاد لا شارج ريبارتي، يعني غتكون هاد لا شارج ريبارتي غتكون سونطري هنا في لو سونس معكس، يعني غتكون ناقص هنا ناقص كي 2 هنا كي 1 فوا خاصنا هاد المسافه هادي ما بين هاد المجال ولا فان ديال هاد لا شارج ريبارتي ولا الديبيو ديال هاد لا شارج ريبارتي. هاد المسافه هادي شنو هي اكس، هاد اكس اللي هي من القطعه حتى لو بوين ا ناقص هاد لا بارتي هادي، يعني اكس ناقص واحد، نديرو فوا اكس ناقص واحد. دابا هادي يلا اون فورس غنضربو في لا ديستانس باش تعطينا مومون. لا ديستانس اللي غنضربو فيها هي فين كاينه هاد كي، فين كونسونطريا هاد كي، يعني هاد لو بوين فين كونسونطريا هاد كي، و هاد القطعه هادي حنا هنايا قلنا اكس ناقص واحد، خاصنا هاد اكس ناقص واحد نقسموها على جوج باش تعطينا هاد المسافه هادي ما بين هاد لو بوين هذا كي اللي فيه الكونسونطريا كي وهاد القطعه هادي، يعني غنضربو في اكس ناقص واحد على جوج. هكا غنكونوا سالينا المومون فليشيسون. غندوزو لي فور ترونشون. بالنسبه لي فور ترونشون غنشوفوا لي فورس، لي فورس اللي كاينين قلنا ولا لي شارج اللي كاينه ار ا طالعه الفوق، دونك ار ا موان عندنا كي هابطه لتحت، دونك موان كي من بعد كي درنا كي الكبيره، حيت كما قلنا هاد لا شارج ريبارتي ساليناها، حنا دابا في اون اوتر شارج ريبارتي،
يعني نديرو موان كيو وغنديرو حتى هاد كيو هادي هابطه لتحت، دونك غتكون موان كيو صغيره. علاش؟ كما قلنا حيت حنا مازال ما كملنا هاد لا شارج ريبارتي، مازال قاطعين وسط منها، دونك غتكون ناقص كيو فوا هاد المسافه هادي باش تعطينا فورس، يعني فوا اكس ناقص واحد. دابا غنعوضو هاد لي مومون فليشيسون و لي فور ترونشون. عندنا ام زد دو اكس تي ايكغيك دو اكس، عندنا في هاد المجالات 1 و 3. الا عوضنا هاد لو مومون فليشيسون بواحد، يعني هاد لي اكس اللي كاينين هنا نعوضوهم بواحد، غتعطينا 55.5. الا عوضناهم بثلاثة، يعني هاد لي اكس عوضناهم بثلاثة غيعطينا 112.5. بالنسبه لي فور ترونشون الا عوضنا الاكس بواحد غتعطينا 48.5، وإلا عوضناهم بثلاثة غتعطينا 8.5. وغندوزو للمجال الثالث والاخير اللي هو اكس محصور ما بين 3 و 6. غنحسبو ثاني ام سي دو اكس لي مومون فليشيسون. دابا حنا في هذا لو بوين هذا، في هذه القطعه هذه، و لو سونس بوزيتيف هو هذا. غنشوفو ثاني هاد لي شارج كما قلنا غنسى واش خدمنا هاد المجالات بجوج، يعني بحال اول مجال هو هذا. غنشوفو ار ا هي اول وحده كاينه في لو سونس بوزيتيف، يعني ار ا فوا اكس، حيت اكس دابا ولا من هاد القطعه حتى لو بوين ا. ار ا فوا اكس. ثاني حاجه هي كيو، وغادا في لو سونس معاكس، يعني غتكون موان كيو فوا كما قلنا اكس هو هذا، وهذه مكونسونطريا في وسط هاد لا شارج ريبارتي، يعني غتكون اكس ناقص 0.5. من بعد عندنا هاد لا شارج اف، غنديرو موان حيت حنا في لو سونس بوزيتيف بحال هكا، بحال كندورو هنايا هكا غنشوفو هادي متعاكسه مع لو سونس بوزيتيف، يعني غنديرو موان اف فوا حنا بغينا هاد لا ديستونس هادي ما بين قطعه وهاد لو بوين اف. باش نلقاو هاد لا ديستونس عندنا اكس اللي معروف عندنا هو اكس موان هاد لا ديستونس هادي حيت معروفه ديجا، يعني غتكون اكس موان 3. اكس موان 3. من بعد عندنا هاد لا بارتي من لا شارج ريبارتي، عندنا موان كيو صغيره كما قلنا غنخدمو بكيو صغيره حيت هاد لا شارج ريبارتي مازال ما سالات، حنا مازال خدامين فيها، يعني هاد القطعه جات وسط منها مازال ما ساليناها. غنديرو ناقص كيو فوا اكس ناقص واحد، ما تبدل والو، يعني هاد لا شارج ريبارتي غير كانت ديك الساعات واحد شويه منها، دابا خدينا واحد لا بارتي كبيره منها ولكن ما غيتبدل والو، غتكون اكس ناقص واحد. هادي باش نعرفو هاد ال هادي، يعني كيو فوا اكس ناقص واحد. هادي دابا فورس غنضربو في لا ديستونس باش يولي مومون، يعني غنضربو في ال مقسوم على جوج. هاد ال مقسوم على جوج هي اكس ناقص واحد مقسوم على جوج. بالنسبه لي فور ترونشون، بالنسبه لي زيفور ترونشون كما قلنا هما دي فورس يعني ساهلين. غنشوفو عندنا ار ا في لو سونس بوزيتيف يعني غتكون بلس، عندنا كيو في لو سونس نيجاتيف يعني غتكون موان كيو، اف سونس نيجاتيف يعني موان اف، موان هاد كيو ديال هاد لا شارج ريبارتي غتكون موان كيو صغيره فوا اكس ناقص واحد، يعني هاد كيو صغيره فوا اكس ناقص واحد اللي هي هاد ال، قاعده عاديه ديال لا شارج ريبارتي ريكتانغولار اللي هي كيو ايكالا كيو فوا ال، نفسها اللي كنخدموا بها هنا باش تعطينا اون فورس. دابا غنعوضو ام زد دو اكس تي ديكري دو اكس
المجالات 3 و 6 إلا عوضنا هاد لو مومون فليشيسون يعني هاد لي زيكس ب3 عطينا 112.5 وهاد لي فور ترونشون إلا عوضنا ب3 غيعطينا ناقص 7.5 مومون فليشيسون إلا عوضنا ب6 غيعطينا 0 و لي فور ترونشون غيعطينا ناقص 107.5 هاد 0 هذا خاص ضروري في اي تمرين كيما كان وباي شارج كيما كانت واي فورس واي ابوي خاص 0 يخرج لينا باش نعرفوا بلي هاد الخدمه اللي درنا راها صحيحه يعني الفيريفيكاسيون كدار باش نعرفوا بلي المومون فليشيسون صحيح هي خاص يخرج لينا في المجال الاخير 0 في اخر بوين خدمناه. ودابا غندوزو لي دياغرام غنبداو ديال لي فور ترونشون. بالنسبه للدياغرام ديال لي فور ترونشون كيكون عادي كيكون لو بلس الفوق و لو موان لتحت يعني بحال لي دياغرام العاديين اللي كنخدموا. هاد لا بارتي هادي كنحطوا فيها داكشي اللي عندنا في ديك لي كوطاسيون اللي تحت من لو ديسان. حنا عندنا 0 1 2 3 4 5 و 6. غنشوفوا لي زيفور ترونشون عندنا 62.5 48.5 48.5 8.5 ناقص 7.5 ناقص 107.5. اكبر وحده عندنا في لي بلس هي 48.5. نمشيو ب 10 20 30 40 50. هادو كما قلنا المجالات اللي تحت من لو ديسان ديالنا اللي هما بسنتيمتر في هذا لو كا ديال ليكزارسيس اللي خدمنا وهادو لي زيفور ترونشون اللي حسبنا اللي هما بالديكا نيوتن. هنا هادو سون بلس وغنديروا لي موان لتحت عندنا ما بين 7.5 حتى 107.5. المهم انا غندير شي حاجه غير تقريبيه ناقص 10 20 30 40 50 60 70 من نفترض انه ناقص 110 عندي هنا. غنبداو عندنا في لو بوين 0 في لو بوين 0 عندنا لي فور ترونشون 62.5 نمشي حتى 42 كاينه 62 غنديرها هنايا مثلا 62.5. هنا في لو بوين 1 عندنا 48.5 مشيو هنا 48.5. لو بوين 1 هنا 48.5 دونك نفس لو بوين. لو بوين 3 عندنا 8.5 بوين 3 عندنا 8.5. لو بوين 3 عندنا ناقص 7.5 لو بوين 3 عندنا ناقص 7.5. و في لو بوين 6 عندنا ناقص 107.5 6 عندنا ناقص 107.5 تقريبا جات هنا. هادي بالنسبه المهم كاع لي زيكزارسيس اللي غتخدموا الا كانت عندنا شارج ريبارتي كيكون هاد لو دياغرام هذا. المهم كيفاش كنطراسيو لو دياغرام كيكون بحال هكا. الا كانوا عندنا غير دي فورس عاديين كيكونوا دياغرام بحال هكا. حنا عندنا في هاد ليكزارسيس كله دي شارج ريبارتي دونك غيكون هادشي عندنا كله بحال هكا. هذا مع هذا هذا مع هذا هكا هكا. المهم انا ما استطعتش بالمسطره داكشي علاش غيجي معول شويه. كنديروا لي طري بحال هكا. هنا كنديروا موان هنا بلس. المهم هكا كيكونوا دياغرام ديال لي فور ترونشون. المهم هادو راه كيتراساو بالمسطره يعني كيجي نيشان وهذا غيجي نيشان الا قدينا ليشيل وقدينا بالمسطره غيجي هاد لو طري نيشان وهذا نيشان وهذا نيشان. دابا غندوزو للمومون فليشيسون.
لو مومون فليشيسون اللي هو كيكون العكس ديال لي دياغرام العاديين اللي كنخدموا. هنا كيكون لو موان وهنا كيكون لو بلس، حتى هو نفس الشيء. كنديرو هنايا لي كوطاسيون اللي عندنا تحت من لو ديسان ديالنا. في هذا لوكا هذا عندنا بسنتيمتر، 1 2 3 4 5 6. دابا غندوزو لي مومون هنايا. لي مومون عندنا 55.5 و 112.5. دونك عندنا داكشي كله لتحت، ما عندناش لو موان. في لو بوين زيرو يعني غنشوفو شي غيكون مثلا نديرو 10 20 30. نفترض هنايا وصلت 120 مثلا 120. غنبداو في لو بوين زيرو عندنا زيرو، في لو بوين واحد عندنا 55.5. لو بوين 3 لا بوين واحد نيت 55.5. لو بوين 3 112.5. بوين 3 112.5. وفي لو بوين 6 عندنا زيرو. بالنسبه للمومون فليشيسون الا كانت عندنا شارج ريبارتي كيكون عندنا لو دياغرام بارابول. الا كانوا عندنا دي شارج ولا دي فورس عاديين كيكونوا عندنا دي تري انكليني بحال هكا. نبدا يجي في هذا لو بوين هذا وغيطلع لو بوين 6 نديرو هنا بلس. كاينه واحد القاعده كنديروها باش نعرفوا فين غيكون عندنا فين غنديروا هاد الدوره هادي. غير هاد ليكزيرسيس هذا عندنا دابا امتى كنديروه؟ الا كان عندنا هاد لو دياغرام ديال لي فور ترونشون. هاد فاش كندوزو من لو بلس لو موان دايز في واحد لو بوين مثلا بحال هكا. حنا ديجا عندنا دايز في لو بوين معروف، عندنا دايز في لو بوين عرفناه وعرفنا المومون فليشيسون ديالو. مثلا الا كان داز في هاد لا بارتي هادي هكا، هنا فين داز من لو بلس لو موان كنديروا واحد القاعده. كنمشيو كنشوفوا هاد المجال هذا فين داز من لو بلس لو موان. كنمشيو كنديروا تي y دو x ديالو est égal à 0 باش نخرجوا منها x. مثلا لنفترض كو هي RA فوا x فوا q فوا x au carré على جوج مثلا. نو غتكون x فوا x حيت لي فور ترونشون فوا x égal à 0. هنا غنحاولوا نخرجوا x ونعوضوا وغتعطينا واحد العدد اللي هو غيكون تقريبا هنايا. غير حنا ما غنخرجوش بالضبط الا مشينا حسبنا بالمسطره مثلا. يعني مثلا غنلقاو 4.5. هاد 4.5 كنمشيو كنعوضوها في لو مومون اللي عندنا في هذا المجال هذا، يعني لو مومون ديال المجال الثاني الثالث. مثلا غنمشيو نعوضو في لو مومون ام دو زد دو اكس ديال داك المجال. غنعوضو بهاد 4.5 غيخرج لينا واحد العدد، واحد لو مومون. داك لو مومون اللي غيخرج لينا هو اللي غنمشيو نشوفوا هاد 4.5 مثلا هنايا. غنمشيو هاد 4.5 ونشوفوا داك لو مومون غالبا غيكون كبير على داكشي اللي خرج لينا حنايا. داك لو مومون هو فاش كنجيبوا هاد الدوره هادي ما كتبقاش في داكشي اللي حسبنا. يعني ماشي ديما داكشي اللي حسبنا في لي مومون، يعني اكبر مومون عندنا هنايا هو اللي كيكون. لا، غير هاد لوكا هذا ديال ليكزيرسيس اللي خدمنا جانا هاد لو باساج من لو بلس لو موان في ان بوين ديجا كوني. ولكن في الباساج من البلس لو موان في واحد لو بوين ما كنعرفوش، كيما قلنا كنمشيو كنحسبوا هاد كنشدوا هاد لي فور ترونشون ديال هاد المجال هذا اللي داز فيه من لو بلس لو موان ايغال 0 باش نخرجوا x. كنخرجوا داك العدد x اللي خاصو يكون
محصور ما بين هاد 4 وهاد 5 هذا، يعني البلاصه فين جات ديك القطعه خاص يجي داك العدد اللي خرج لينا محصور ما بين هاد الجوج. داك العدد كنمشيو كنعوضوا به في المومون فليشيسون ديال هاد المجال هذا، وغيخرج لنا واحد العدد غالبا كيكون كبير على داكشي اللي عندنا، يعني على لي مومون فليشيسون اللي عندنا تما فين هذيك 4.5 كنمشيو ليها وكنحطوا داك لو مومون فليشيسون، وهي فاش كنجيبوا هاد الدوره هادي هاد لو بارابول هذا. ومن هاد لي دياغرام هادو كنخرجوا لي فور ترونشون ماكسيمال والمومون فليشيسون ماكسيمال. l'effort tranchant maximal égal كنمشيو كنشوفو اكبر effort tranchant سواء كان موان ولا بلس. ديجا l'effort tranchant كيما قلنا المومون فليشيسون كدار ليهم القيمه المطلقه، يعني كنشوفو l'effort tranchant maximal اللي هو اكبر وحده عندنا هنايا هي 107.5 كتكون ناقص 107.5 اللي غتعطينا تي ماكس ايكال 107.5 ديكا نيوتن. هذا هو ليفور ترونشون ماكسيمال. غنشوفوا المومون فليشيسون ماكسيمال ايكال مومون فليشيسون ماكسيمال في هذا لوكا هذا هو 112.5 ايكال 112.5 ديكا نيوتن فوا سنتيمتر. ولكن في لوكا كيما قلنا اننا حسبنا هو الاول بهذه الطريقه هذه باش خرجنا لو مومون فليشيسون غالبا هو كيكون كبير، يعني هاد لو مومون فليشيسون ماكسيمال غيتبدل ما يبقاش هادي غتولي هادي. يعني باش كيفيدنا اننا نخدموا بهاد لا بارتي هادي، يعني باننا نديروا هاد العلاقه هادي وندابزوا معها باش نخرجوا هاد لو مومون فليشيسون ماكسيمال باش ما يكونش عندنا خطا، حيت هاد المومون فليشيسون ماكسيمال ولي فور ترونشون ماكسيمال كنخدموا بهم في لي كونترانت طونجونسيال ولي كونترانت نورمال. يعني باش ما يكونش عندنا خطا في لي كونترانت خاصنا نديروا هاد الطريقه هذه باش نخرجوا لو مومون فليشيسون ماكسيمال. وهكا غنكونوا سالينا لا فيديو، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. وبالنسبه لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي تكون على المومون دينيرسي و لا كونترانت نورمال et la contrainte tangentielle. Et une autre fois, ne ratez pas de me poser vos questions et aussi vos remarques aux commentaires. Salam alaikum.